السلام عليكم. وعليكم السلام يا اخي، هلا بيك. جاي تسوي؟ والله جاي اصيد. شو تصيد؟ ما اعلم يا اخي، سر المهنة. قل لي يا معاذ. ما اعلمك. ليش؟ ما اعلمك يا اخي، ما اعلم، هذا سر المهنة. بس علمني. ما اعلمك الا ب 20000. والله؟ والله اعطيني 20 اعلمك. هاي 20. عمي هاي رزقه، هاي اليوم صرنا ثلاثة، جاي صيد زواجيه. والله؟ والله صيد علي؟ عليك. والله اليوم لا اعلم اخوي، والله حق علي انت، والله لا اعلم اخوي والله. واحنا هذا اخوك هم صيد الزواج. والله لا اعلم. لك هاي علبة تعبي. هاي هذا لك هاي خوش شغله اليوم صدت لي لك اصحاب ماكو بعد ومصيبه منسية. هذا لك هاي خوش شغله اليوم صدت لي واحد والثاني والثالث، هاي صدت لي من عندهم وخفتني خوش خفه. هذا جو واحد. السلام. وعليكم السلام. اخوي جاي تسوي؟ جاي صيد. شو الصيد؟ ما شايف شيء، شنو؟ دا صيد، هذا سر المهنة. شنو شو الصيد هنا؟ ماني شايف شيء الصيد، شنو سر المهنة؟ بابا هاي هنا ماكو مي، بس انا جاي صيد سر المهنة يا عمي. انت تعرف؟ علمني اريد اعرف. فلوس اكو؟ يا فلوس يا بطيخ، علمني. لا اخوي يعني هاي قبلك ثلاثة عبرام وعلمتهم بفلوس، تعطيني فلوس اعلمك، ما تعطيني فلوس تيسر. اعطيك بطاقة مال 10. بطاقة 5000. شلونك حجي؟ يلا بطاقة 5000. هاي بطاقة، ما عندي بطاقة. بطاقة. هاك الفلوس، روح تجيب بطاقة، تعال ما تمشي روح. هاي بطاقة، هاي بطاقة. محضرها حاطها في جيبك، هاي بطاقة. مو هاي جبتها لاخويا بس ما عبيت اعطيك اياها، بس تعلمني. ها. خوش، تدري جاي صيد؟ جاي صيد. جاي صيد زواجي وانت رابع زوج صدته، يلا افتح من النار. ولك علي؟ عليك قاعد على مين؟ يعني تضحك علي انت هنا جاي تنصب على العالم وتجمع فلوس من وراها. جاي صيد، انت فيه تعرف، قلت لك اعطيني بطاقة مال 10 و5، اعطيتني وتفكير. والله انا نادي عليك ابويا هسه جي. هاي جاي صيد. والله جاي صيد. جاي صيد يا عود. بطل. لك هاي البحيرة ما بيها بس بطالة. السلام عليكم. وعليكم السلام. ابتسامتك واصلة الى ذلك ابوي وتسد حلقك. يا عمي روح جيب ابوك. يعني قاعد تضحك هنا، قاعد على العالم تضحك على العالم، قاعد على العالم. يلا عمي هاي رزقه، هاي اليوم صرنا ثلاثة، جاي صيد زواجية. والله؟ والله صيد علي؟ زواجية. مو بكسي ولا استاذ، روح. روح انت. في تعرف شيء الصيداني؟ شعر. اكيد؟ شعره. شنو؟ يا شنو؟